بكم إلى هذه الحلقة الجديدة من برنامج هنا بيروت الجمعة 16 تموز 2021. ليس مفاجئا ما حصل، أي اعتذار الحريري عن تأليف الحكومة بعد لقائه عون للمرة العشرين. عدم التقاء رجلين هو القاعدة، أما التقاؤهما سابقا فكان استثناء المحاصصة. 9 أشهر من تعميق للأزمة الاقتصادية والاجتماعية والاستنزاف المدروس للأيام ضمن خطة أقل ما يقال فيها إنها ممنهجة. اعتذار الحريري لا يعني سقوط الخطة، فالطلاق الحكومي غير مرتبط بتلك الخطة، فما لا يختلف فيه أي ركن من أركان هذه السلطة السياسية هو حماية مصالح رأس المال في البلد مهما ارتفعت تكلفة الأمر. استنزاف الأيام المذكور آنفا ترافق واستنزافا مقصودا للتوظيفات الإلزامية بالعملات الأجنبية وصولا إلى آخر دولار ومنه إلى آخر أونصة ذهب، كل ذلك بهدف شراء الوقت. ولكن هل تترك تلك العصابة لنفسها أي فلس لشراء بضع دقائق إضافية؟ الذهب، الانتخابات النيابية والنقابية وتقويم المرحلة، مسائل نطرحها على الأمين العام في مواطنون ومواطنات في دولة. شرب النحاس، أهلا وسهلا فيك. أهلا فيك. كنت بحب أبلش الحلقة من الذهب أو اللي بيسمون من الذهبيات لأنه هن إلون، بس بما أنه استجد موضوع اعتذار الرئيس الحريري وتصوير هذا الاعتذار وكأننا ذاهبون إلى المجهول، نعم. ما الذي سيختلف بعد هذا الاعتذار؟ المؤسف أنه هالكذب ينطلق على الناس مثل ما كذبت حكومة الواجهة تبعت حسان دياب، حكومة سعد الحريري. يا جماعة المكنة تعطلت، هي المكنة يلي اشتغلت 30 سنة انتهت. هيدي مش قصة أشخاص وحكي من صنف إصلاحات وحكي بلا طعمة. لما المكنة بتنتهي معناتها الشيء اللي الناس كانوا معودين عليه ما بقى موجود. كانوا معودين انه في دولار وفي بنوكي وفي جامعه وفي مولد وفي كل هالاشياء وفي شغل وفي هذا كله انتهى. كيف عم بيتم التعامل لما الشيء اللي الناس معودة عليه بينتهي؟ معناتها تدخل البلاد بشيء استخدمنا كلمه كثير دقيقه لوصفه اسمه مرحله انتقاليه، لانه حكما رح ترسل الامور على شيء ثاني. بهالاثناء الناس بتكون ضايعه، بتكون خربانه بيوتها. اليوم نحن بمرحله انتقاليه. هي المرحله الانتقاليه وين فيها تروح؟ هي المرحله الانتقاليه عم بتروح خلال حكومه انت بسموها حسان دياب، وخلال هذا موال انه اتفق وزعل ومدري شو والحريري وبسيل وكل هالوقت هذا البلا طعمه. هذا موضوع بلا طعمه طبعا. اللي عم بيصير هو التالي، اللي عم بيصير هو انه عم بيستنزف المجتمع. شو يعني؟ يعني يلي فيه هاجر عم بيهاجر، يلي كان عنده شغل وكان عنده مصاري طاروا، عم بيتدجنوا الناس بالذل تيصيروا مستعدين تحت ضغط الحاجة يرضوا بشو مكان، وعم بيدخل بهالإطار ما يسمى مساعدات إنسانية وبطاقات تمويلية وتموينية وكل هالحكي المهين وبطاقات حزبية. اي نعم. الناس يصيروا شحادين، انتبه، مش عندهم حقوق. يعني عم بيتم مواكبة وفاة هالمجتمع بمسكنات اسمها المساعدات الإنسانية، وبنفس الوقت بحراسة يلي هي العناية كمان من الخارج بالقوى الأمنية وتحديدا بالجيش. هيدا الأمر ماشي محدلة وماشي. اجى الحريري ورضي الحريري وزعل بسيل وتوسط بري وحزب الله، كله هذا عم بيغطي على هذا العمل المنهجي يلي ماشي. طبعا دور مصرف لبنان والبنوك. هيدي تصفية المجتمع هو المشروع الذي يجري تنفيذه. طيب
هل هناك بديل عن ذلك؟ نعم هناك بديل. نحن بحركة مواطنون مواطنات يلي تأسست لأنه كنا عارفين أنه هالمكنة رح توقع، واستباء لهالشيء وقت اللي كانوا كل الناس يقولوا أنه نحن عم نبث القلق وإلى آخره، جينا نقول هذه الآلة انتهت، وبالتالي رح ندخل بمرحلة انتقالية يلي نظرا لعجز هذه السلطة، هلا بنوضح شو يعني العجز، رح تقول إلى تصفية المجتمع. إذا بتنتبهوا يا إخواني اسمعوا شوي، لما بتسمعوا عن الدعم، شو الحديث عن الدعم؟ قديش رح يضاين؟ بمجرد ما يكون السؤال قديش رح يضاين الدعم، معناتها في إقرار باستنفاذ المجتمع ككل، يعني منخلص عليهم كلهم، على المصريات، على الذهبيات وعلى الناس. مجرد مقاربة المسألة من هالزاوية هو إقرار بأنه بدنا نصفي. نحن جينا نقول لا يا جماعة، اختلافاتنا معكم كلها معروفة، بس اليوم إذا أنتم عاجزين تديروا المرحلة الانتقالية لأنكم أنتم زعماء طوائف، أنتم قسم كبير منكم مرتبط عضويا بالخارج، شو ما كان الخارج مبينة من الحكي كله، أنتم عاجزين تديروا المرحلة الانتقالية. شو يعني إدارة المرحلة الانتقالية؟ يعني توزيع، نرجع نعيد الكلمة، توزيع الخسائر. توزيع الخسائر بشكل عادل وهادف، يعني يعرف الواحد وين بده يروح. يلي بده يقوم بتوزيع الخسائر، عفوا لا العفو عم طول عليك، يلي عم بده يوزع الخسائر هو شيء يلي هالبلد ما شهده من 50 سنة، اللي هو دولة. دولة هو نقيض ائتلاف زعماء الطوائف، لأنه زعيم الطائفة ما في إلا يكون وفي لطائفته. بالانتخابات الماضية كلياتهم كانت شعاراتهم قايمة على كلمتين: القوة والوفاء. نحمي ونبني القوة والوفاء. شو يعني القوة؟ القوة يعني التهديد بالخوف، والوفاء يعني توزيع الدولارات. اليوم ما بقى في دولارات، ما بقى في إلا الخوف، وبالتالي هيدول عاجزين. مقابلهم ايه؟ في إمكانية، في تحدي. طيب. اليوم مطروح إقامة دولة فعلية بهذا البلد، يعني دولة مدنية. مع أنه كنت مأجلة هذا المحور، بس بما أنك تحدثت عن العجز بدي نفند هذا الشيء. نعم. عندما نقول عاجزين، طبعا هم عاجزين عن الإبقاء على هذا المجتمع أو إعادة تكوين وتحفيز هذا المجتمع، ولكن هن الواضح أنه منن عاجزين بأي شكل من الأشكال، لا بل مستشرسين أكثر من أي فترة مضت بالحفاظ على مصالحهم، على مصارفهم وعلى ثرواتهم لو شو ما كلف الأمر. لماذا علينا أن نصدق أو نعتبر أنه هذه السلطة التي تستشرس أكثر من أي وقت مضى رح تقبل بأي نوع من التفاوض وأي نوع من المرحلة الانتقالية اللي عم تحكي عنها؟ هن ما عندهم مشكل يخلصوا على المجتمع مثل ما قلت تيحفظوا حالهم. نعم. وبالتالي شو اللي عم نقدمه اليوم؟ طيب، كلمة استشراس، خلينا ننتبه لشغلة يمكن معبرة كتير. بال84 85 عمليا الحرب بلبنان كانت خلصت، بدأت مطابخ، اتفاق ثلاثي وورقة إصلاحية وجنيف ولوزان وإلى آخره. هيدي ضاينت من ال 85 ل 92 7 سنين تا هالمرحلة الانتقالية هاي ركبت. يعني صفي النظام السياسي الذي كان موروثا من الأربعينات، وأنشئ النظام السياسي يلي نحن اليوم عم نشهد نهايته. اليوم بظل هالتصفية، قلت أنت شراء الوقت هو انتظار لا شيء، يعني استنفاد كل شيء بانتظار لا شيء أو أعجوبة خارجية. يلي عم بيتم هو انتظار بالحقيقة تسوية خارجية إقليمية. ما حنطول هلا على هذا الحديث اللي قلته من 4 أشهر على القد، وقلت هذا السبب اللي ما راح يؤدي لتشكيل حكومة أساسا. تماما أكيد. يعني قلتي سألتيني عن عجز وسألتيني عن استشراس، بدي أوضح شو العجز حتى لو في تكرار للمشاهدين. لما بتنهار وضعية مالية
يا الواحد بيعتبر انه هي اخر الدنيا، وبالتالي بيكمل بالاول بالانكار، بعدين بالتصفيه مثل ما عم نحكي، بالاستنفاد، بالهجره، بالتيئيس، بالاذلال، لانه بيعتبر هي اخر الدنيا. يمكن يجي عجيبه بس هي اخر الدنيا. وبالتالي خلينا هالنزع اذا بدك هالوفاه تكون رحيمه ومديده، بس هي وفاه. يا اما الواحد بيقول طيب في شيء انتهى وفي شيء جديد بينعمل، وبالتالي الباقي هو ذخيره، هو خميره. الباقي اللي بعد ما هاجروا هو خميره، يلي هاجروا فينا نرجع نجيبهم هو خميره، يلي باقي تحديدا الذهب هيدا خميره. ما بدنا نعطي مساعدات، بدنا نعطي حقوق. يعني التغطيه الصحيه حق للكل، هلا بنوصل لنقابه المهندسين تماما. التعليم المجاني حق للكل. الاستثمارات العامه الناس ترجع تعيش من شغلها مش من الشحاده، حق للكل. هيدا هن ليش عاجزين عنه؟ هقول لك ليش. هن عاجزين عنه لانه هن اسرى ادوارهم. لما الواحد بده يجي يقول هالشيء شو معناته؟ بده يجي يقول انه انا بدي مصالح على مصالح اخرى. انا بدي مصالحي على مصالح المجتمع بكل بساطه. انا عم جرب اقول لو واحد بموقع مسؤوليه عامه انا بدي لهالفتره الانتقاليه مصالح الشباب تما يهاجروا على مصالح المسنين حتى لو بدهم يتعذبوا، لانه انا بهمني فكر هادف لقدام. انا بهمني القطاعات يلي بتوظف على حساب القطاعات يلي بتضارب، سواء كانت عقارات او مصارف. معناتها بدي هيدول بتأمل يقتنعوا، لان هن مفترض كمان يفكروا لبعيد انه هن بدهم يحملوا خساره اكبر. ليش الزعيم الطائفي ما في يعمل هيك؟ لانه الزعيم الطائفي هو زعيم طائفي، بالطائفه عنده مالك ومستاجر، عنده صاحب بنك وعنده واحد داين وواحد مديون وعنده معلم وعنده معلمه وعنده صاحب مدرسه وعنده تحوي الغني والفقير بكل بساطه. وبالتالي ما في هو يقول ضمن جماعته اللي بيسموه مجتمعه وشارعه وبيئته يقول لهم انا بدي مصالح هالفئه على هيديك، لانه هو ما بيتعامل مع مجتمع، هو بيتعامل مع طائفه. اذا اجى قال هيك يلي رح يصب لهم مصالحهم بيقوموا ضده، واللي عم بيعزز لهم مصالحهم من غير طائفه ما حيجوا لعنده، وبالتالي عاجز. بصير بيحكي حكي بلا طعمه من نوع اصلاحات وورقه فرنسيه. على فكره ما في ورقه فرنسيه اقتصاديه، مش موجود، هذا وهم. صحيح. طيب عظيم. اذا هذا العجز عجز بنيوي، المكنه تعطلت. بتقولي لي بيستجروا، بقول لك شغله، هودي جماعه وصلوا للسلطه بمسار من ال 85 ل 92، تخللوا وبرجع بقول عشرات الوف القتلى والاغتيالات والتفجيرات. طيب وبترتيب خارجي. طيب هدول اول شيء عملوه قانون العفو. ليش الناس قبلوا بقانون العفو؟ ليش؟ في جرائم مشهوده واضحه قبلوا الناس بقانون العفو، لانه هالمقاسي هالقتل هالذل هيدا وصلهم لمكان يقبلوا به شو مكان. مهم ما ترجعوا تردونا محل ما كنا. عظيم. اليوم تفجير المرفأ، ما عم غير الحديث. تفجير المرفأ جربوا يطنشوا انه ايه وما بعرف شو كذا ماذا، ما قادرين. اليوم صاروا اضعف. شوفي شو عم بيعملوا، قاعدين هلا قال عم بيتحصنوا بحصانات واذونات وحكي من هالنوع. ملبكين، يعني ميزان القوى اليوم. طيب بس هذا الدستور. لا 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 معلش خلينا نوضح كلمتين من دون ما نغوص هلا بفلسفات بلا طعمه. اوكي. لما القانون بال 59 المرسوم الاشتراعي تبع قانون الموظفين اجى قال انه ملاحقه الموظف تستدعي موافقه رئيسه. تمام. طيب ليش قال هيك؟ يحمي الموظف، ما القضاء مفترض يكون اقسى مع الموظف ما هو مع المواطن. ليش قال هيك؟ لسبب يلي سقط بدول العالم بس بوقتها كان موجود، انه المرؤوس في يكون خلال وظيفته، مش عم نحكي اذا راح قوض جاره، خلال وظيفته في يكون قام بجرم انما تنفيذا لتعليمات رئيسه طبعا. وبالتالي لما رئيسه بيمنع محاكمته معناتها رئيسه عم بيقول انا امرته. وبالتالي كل من يمنع ملاحقه موظف يعني انه هو مستعد لان يلاحق. انتبه، اذا مش هيك معناتها كذب على العالم. شو معناتها عدم اعطاء الاذن؟ شو معناتها عدم اعطاء الاذن؟ معناتها الرئيس هو يتحمل مسؤوليه المرؤوس عنه. هيك معناتها. وقال لك كذب، وما بدها كثير فلسفه ولا نقاش.
بس ما هن عم يستخدموها بغير مكانها يعني. وانا بعرف انه دائما اللي بتقوله او اللي بتحاول توصله للناس هو شيء كلنا بدنا نوصل له، كلنا، بس نحن عايشين بواقع بعدنا كثير بعاد عن هيدا الموضوع، وبالتالي المعالجه وكانه هو شيء ممكن نوصل له. ما بعرف، هن اليوم بموقع دفاعي، معلش بموقع دفاعي. جربوا امين عام حزب الله عمل ما يعمل وما لا يعمل تتالف الحكومه، كتف على كتف وكذا وبدنا نقطعها والاخر، لانه هو معتبر انه ايران حافظت له حقه بالمفاوضات مع الامريكان. لا ما بعرف، انا ما بتصور هذا صحيح، بس لا نفترض هيك بفكر. طيب ما قدروا يألفوا حكومه، انتبه ما قدروا. ليش ما قدروا؟ لانه ما قادرين يواجهوا التبعات اللي رح تطلع بوجهن بحاله ألفة حكومه. خلينا نذكر المشاهدين والمشاهدات، لانه مفخخه رح تكون كلها في ما قرارات، قادرين، ما بيسترجوا ياخذوا قرارات بكل بساطه. خلينا نذكر، ما بيسترجوا وما تعودوا. خلينا نكون كمان قدروا يستغنوا خلال كل هالفتره بشحاده وتحين وزعبرات ومدري مين وسرقه اموال الناس انه ياخذوا اي قرار. هلا اليوم صاروا بمواجهه القرارات ما بقى في. وبالتالي نذكر بحادثه كثير مهمه. حكومه حسن دياب ما فهمانين شيء من شيء، اجوا تفركشوا، اجتمع عدد من الموظفين واستجلبت من الخارج شركتين، شركه امريكانيه وشركه فرنسويه، لتيجي ترتب كيفيه التفاوض مع الندينجيه. البنك لازار وفرنساوي عظيم. اجى هذا عمل تقدير، عندي 100 ملاحظه عليه، بس قال كم شغله. خيي في خسارات هائله، بنحكي عن 100 مليار دولار. هي الخسارات لابد من استيعابها. الودايع الكبيره يحول قسم منها الى اسهم في المصاري. ليه الان؟ تماما. الودايع الاصغر تحفظ، القسم يلي منها ممكن سحبه يعني كنترول بيكون محدود، انما تحدد الخسائر، والدولار مفترض بتقديرات كان يستقر على 3-4 آلاف ليره. صابوا على القد. تمام. حقيقي شو صار؟ شي طلعت هلا الحكومه تبنتها، ما بعرف شو فهمانين، ماشي الحال. شي طلع هالتقرير، اجتمعت طبعا، اجى نبيه بري عند ميشيل عون بالهليكوبتر وشو اسمه رياض سلامه، تفاصيل. اجتمعت، نرجع نذكر، لجنه تقصي الحقائق في لجنه فرعيه من لجنه المال والموازنه، اللي بتضم، نذكر كلهم كلهم بتضم رئيسها ابراهيم كنعان. امبارح كان عم يحكي سعد الحريري، طب ما سمير الجسر جوا كان ماشي الحال. حزب الله مثل جوا، علي فياض، نبيه بري مثل باثنين، علي حسن خليل يعني رجل المال العظيم، وياسين جابر اللي بده يبيع الذهبيات هلا نشتري كم شهر، والقوات، وكلهم موجودين. وفي كمان بظهرهم ممثل مباشر لنجيب مئاتي، هلا رجع حديث عن نجيب مئاتي والنعم يعني نقول النحاس، شفنا الانجازات. وفي حتى شو اسمه ميشيل معوض كمان. كلهم هيدول اجتمعوا تيقولوا انه ما في خسائر، الوضع ممتاز. 22,000 ليره الدولار اليوم. ايه اوكي، هيدول بدهم يعملوا حكومه؟ هيدول بدهم يعملوا حكومه؟ عم نضحك عن، ما حاج نضحك عن الناس رجع. بس هو الفكره انه الشيء اللي صدر عن لجنه تقصي الحقائق ليس مفاجئ، يعني هذه الارقام الدفتريه اللي طلعوا فيها، ما هي هيدا الحسابات اللي كان له مصرف لبنان والمصارف التجاريه عم يعملوها من خلينا نقول اقل من 30 سنه لورا. يعني هيدا الحسابات الدفتريه اللي انه بس معنا شوفوا على الورقه الرقم كثير سليم، هن دائما بيعملوه. ما دام الكذبه كانت بعدها ماشيه، كان كل العالم معتبره انه هي الكذبه كثير حلوه. نحن يا ما عيرنا انه بتنقوا وبتخلخلوا الامن النقد الوطني وبومه والى اخره، ماشي الحال. اليوم خلصت الكذبه، مش بفضلنا، خلصت. اذا لما بيجي الحديث بدور على تأليف حكومة وحدة وطنية، ما حكومة الوحدة الوطنية اللي بدها تعمل إصلاحات والورقة الفنية، ما هو هن ذاتهم تماما، أو هن ذاتهم. إذا بتقولي لي بيستشرسوا، ستنا رح أقول لك شغلة. هيدول قلت لك وقت العفو ما ترددوا. اليوم ملبكين بصرخة أهالي الضحايا. أهالي الضحايا أخذت 7 8 9 شهور
لقدروا يتخطوا الصدمه. مش هيني واحد يكون عنده شاب وبنت وما حدا يعمل شيء عظيم. اليوم قضيه ضحايا المرفأ تسقط كل حصانه مش شكليه، حصانه فعليه عن سلطه عاجزه، سلطه كلها سوا عاجزه وفاقده للاهليه وللشرعيه. اليوم ونحن ننظر طبعا للبعد الانساني، كل واحد عنده بعائلته ناس، بس بهالبشاعه يمكن ما صار بالحرب كلها. انه هالمساله الى جانب بعد الانساني وبسبب بعد الانساني تحمل إدانة سياسية لهذه السلطة كلياتها. أيام العفو كانوا قوايا مرتاحين جايين وإنه معهم مصاري وطويناها. اليوم كبيرة عليهم لأنه هن مستعفيين من مسؤولياتهم. تيلي بيستشرسوا بشو؟ مستعدين يعملوا حرب؟ نحكي الأمور بكل بساطة. عندهم القدرة يعملوا حرب؟ هذا السؤال. رح أقول لك شغلة، في شيء بدنا ناخده بالحسبان، مش رح نراهن عليه هيك بالعمياني، بس بدنا ناخده بالحسبان. يلي داء الحرب مش بسهوله بيرجع لها، مش بسهوله اكيد. الخوف من بعض المتهورين يلي ما عاشوها، بس اللي هو الجيل الجديد. صحيح، بس يلي عاشوا الحرب كل واحد منهم يرجع يتذكر الحرب ب 75 كيف بلشت من عجز، من تفاهات. اليوم هيدول عاشوا الحرب، هيدول انقتلوا الناس بعيالهم، هن قتلوا ناس بس انقتلوا الناس اقاربهم بعائلتهم. هيدول اليوم ما بتصور انه فينا نقفز فوق خوف مش بس على موقعهم، حتى على نفسهم. بس بدك تسمح لي هون بسؤال اللي عم بتقوله بخليني اقلب القصص، انه كمان الناس اللي داقت الحرب ما بدها ترجع على الحرب. تمام. وبالتالي استخدام ذريعة العودة للحرب بتخوف هيدول الناس وبتقول لا خليهم بلا ما نقوم نرجع على الحرب. وبالتالي هي حجة بس سيف ذو حدين، فيهم يستخدموه هن. صحيح ليال. لذلك نحن بكل مسؤولية قد نخطئ، بس عم نشتغل بوعي، عم نطرح ما يلي. إدارة المرحلة الانتقالية يعني تغيير النظام بكل وضوح، مش تكنوقراط ولا شيء اللي كانوا قبل كلهم مجاديب يعني مستقلون وتكنوقراط. لا، تغيير النظام يلي تعطل هو النظام السياسي كله سوا بترجمته بالمال، بالقضاء، بالإدارة، بكل شيء. إذن ما بدنا نبلش بمعاينة ما لها طعمة. 2، الوقت ثمين، لأنه الوقت هو المحدلة اللي عم بيطحن الناس ببشرهم، بمالهم، بكرامتهم. مش قضية إنه إيه ومنراكم ومنعمل انتخابات وبعد 5 انتخابات بصير عندنا 10 نواب ومعنا وقت. لا، خطأ. إذن لا تقنية ولا في معنى وقت. ثالثا، مش بالعنف، لأنه نحن بنعرفوا العنف بلبنان، جيلي بيعرفوا كتير منيح، وبنعرف شو عم بيصير حوالينا، وبنعرف إنه الخارج ما بيتورع. وبالتالي نحن نصر على فرض التفاوض لانتقال سلمي للسلطة، مش بالتدريج وبعدين فورا. بدي أسألك سؤال بدي جواب هيك. هذا بيستدعي تغيير ميزان القوى بكل وضوح. لا، بدي أسألك سؤال وبدي هيك عن جد جواب فضلي. واقعي قد ما في يكون واقعي. بتعتبر اليوم من بعد كل شيء عم نشوفه ومن بعد 1.5 سنة من هيدا الطرح اللي هالقد مباشر وهالقد المنادات فيه ومواطنون على الأرض والشباب عم بيروحوا، بتعتبر إنه فشل هيدا الرهان أو لا؟ لا لك رهان فرض التفاوض، يعني تكون كتير دقيقة. لا، كلمة فرض وتفاوض وسلمي كتير واضحين. سألتيني إذا فشل، رح جاوبك. نحن هيدا نقاش دايما بالداخل. قرارنا هو التالي: لا، لم يفشل، إنما للأسف كان أجدى وأوفر وأهين علينا وعليهم إنه هالتفاوض يبدأ قبل اليوم. كان أفضل يبدأ قبل ما تنفجر الوضع المالي، حذرنا كتير. كان أفضل ينبدأ لما 17 تشرين حاولنا نحولها إلى مواجهة سياسية مش اعتراض ومطالبة.
من قال انه سيبدا اليوم؟ رح لك اللي بيشير انه رح يبدا اليوم مش لاني بعيرها كثير اهميه. محاوله، صار في كذا محاوله. صار في محاوله بحكومه دياب، صار في محاوله اجهضوها هن بحالهم، صار في محاوله على اثر انفجار 4 آب لما اجى ماكرون وكل اخره، مصطفى اديب وهالخبريه. صار في محاوله بسعي حسيس انه حزب الله ما بيعطي الثقه بس نفس الوقت بيدعم ومن راعيه ومنلاقي طريقه مشان ميشيل عون وجبران باسيل والى اخره، ومؤتمر دولي ارفقت بتهديدات وعقوبات بتحرك مكثف. طيب هيدا كله والوقت عم بيمعس بحكي. واذ حصل شيء اضافي كثير مهم يلي هو انه رجع المشهد الاقليمي يتحرك مثل ما من 100 سنه. من 100 سنه 1920 سقطت الدوله العثمانيه، اجوا الفرنسويه والانجليز وجابوا معهم الصهاينه. اليوم يلي عم بيجرى بفيينا والحزك مزك حواليه شبيه جدا بهذا الامر. هيدا الامر خلينا نذكر، هيدا اعاده الترتيب الخارجيه رح تشملنا بكل حال اكيد طبعا. بس لما بيصير في إعادة ترتيب خارجية لما بيصير في إعادة ترتيب خارجية كيف بيتصرفوا زعماء الطوائف؟ هن بالداخل مش قادرين يكون لهم رأي في أي أمر، بأي أمر. هن مع سلسلة الرتب والرواتب وضدها، وهن مع الخصخصة وضد الخصخصة، وهن مع أنه الرأي لأنه بيعلقوا ببعضهم جوا، أساسا لا رأي لهم في أي أمر. مشان هيك مسلمين، لا معرفة، مشان هيك مسلمين الأمور إلى رياض سلامه انديرة، عرفتي كيف؟ والامن العام كان جميل السيد، هلا عباس ابراهيم انديرة. هن لا راي لهم في اي شيء. طيب اذا لما بتبلش الامور برا تتخربط كيف بيتصرفوا؟ شوفي كيف بيتصرفوا. هون القلق عندهم بينقل نقله نوعيه، مش كرمال شعبهم، كرمال خوفهم على حالهم. لانه لما بينعمل ترتيب خارجي ما بيكون يعني عم بيتغير النظام. اتفاق الطائف مش لانه يعني جميل كبي وميشيل معلولي راحوا كانوا مختلفين واتفقوا، يعني مش هيك. اتفاق الطائف قعد 5 سنين مفاوضات، ولما الاتحاد السوفيتي عم بيهر اجوا الامريكان، وحافظ الاسد مشي مع الامريكان مقابل صدام حسين، عرفتي كيف؟ وانجز اتفاق الطائف وانقتل روني معوض وصارت حرب مع ميشيل عون هيدا اتفاق الطائف. هن هاي بيعرفوها، هدول كيف اجوا هيك. هن بيعرفوها بالترتيب الخارجي، بيخافوا على حالهم، وبالتالي بيصيروا كيف بيتصرفوا. شيء بيعتبر انه الترتيب الخارجي يمكن يكسبه، بيصير بده يكسب وقت. شيء بيخاف من الترتيب الخارجي يطيره، قد تحصل اغتيالات، انتبهي. بيصير يا بده يحتمي بشي طرف خارجي من دون ما يوثق، عرفتي كيف؟ ما تنسي في كثير كانوا محتميين باطراف خارجيين وكبون انه سمير جعجع لما انحط بالحبس، شو انه الامريكان لو حكيوا مع حافظ الاسد وقالوا له هذا بدك تزيع عنه ما كان زاح، يعني قعد بالحبس. وامثله عديده. خافوا شيء منهم قد يصل، وبتمنى ما يوصل، بيفتعل مشكل تيفرض الاهتمام به قبل الترتيب. عم نيجي نحن نقول لهم هالإضافة على قلقكم هالمرة بالشخصي، لأنه أنتم عن الناس مش سألانين طبعا. لو بدكم تسألوا كان بينت من زمان. هيدا حصل اليوم، يا ريتكم وعيتوا قبل. بس هيدا يضيف عنصرا جوهريا على حظوظ فرض التفاوض على تنظيم انتقال سلمي للسلطة، من يلي معتبر حاله قوي بيناتهم ليلي خايف قاعد لاطي وعم بيلوكع يمين وشمال. المعتبر حاله قوي ليه بده يقبل بهذا الشيء؟ لأنه المعتبر حاله قوي شو هي الصيغ يلي ممكن ترسي عليها الأمور إذا صار اتفاق إقليمي. تنحكي القصة من آخرها. يا إما بده يصير هلا هن بسموها لامركزيه اداريه موسعه، شو هالجعده؟ فيدراليه، يعني بدها تصير في دويلات تعيسه كحيانه، كل وحده منهم تعاطي البازارات الخارجيه فيها تضربها اي ساعه اللي كان مطوقه. شفنا تقطيع الطرقات شو معناته، اذا عم تحكي عن حزب الله بكل وضوح. طيب حزب الله بالترتيب الاقليمي، شو اسرائيل غايبه عن الترتيب الاقليمي يعني؟ طبعا لا. انه امريكا ناسيه اسرائيل، وروسيا ناسيه اسرائيل، وتركيا ناسيه اسرائيل، ما نضحك على بعضنا.
السعوديه عم بتعيد تموضعها، السعوديه الان مع الامارات هلا. صحيح. طيب اوكي، بهالتموضع هذا حتى القوي رح يكون ليش؟ قلق؟ يكون معزوق طبعا، رح يكون قلق اكثر لانه هو معرض للخارج اكثر. يعني مساله تمسك حزب الله مش بس بحركه امل الاستاذ نبيه بري، انما ايضا بالرئيس ميشيل عون، وايضا حتى لو حكي امبارح غير شيء لانه هذا سعد الحريري. سعد الحريري ليش متمسك فيهم هو؟ كي لا يعزل. ما ننسى ما في شيء بيحمي، طبعا لما نحكي عن الطوائف الثانيه اللي وضعها بعد اصغر واصغر وكل واحد مستقوي بالثاني وعم بيكذبوا على بعضهم، ما بيحمي حدا كمواطنين الا دوله، وحتى اللي بعضهم قاصرين وبعضهم بيفكروا كطوائف ما بتحميهم الا دوله، والدوله ما فيها تكون بهيدا المجتمع لا دوله دينيه ولا دوله عسكريه ولا فيها تكون قاعده اجنبيه. هيدي الدوله بحكم مجتمعنا مش ترف، ما فيها تكون الا دوله مدنيه تتعاطى مع الطوائف كواقع اجتماعي ترعاه وتحميه من نفسه. عالي من هلا هذا ميزان هو عم بيغير، يعني عندنا امتحان هلا بكره على دلالاته المحدوده بس مؤشر، هي انتخابات نائب المهندسين. بدي ارجع افوت بالموضوع، بس لانه مواطنون ومواطنات لكم فتره عاملين حمله مخصصينها للحديث عن الذهب طبعا، وهيدا الشيء من المفيد الاشاره ومش دعايه انه بلشتوا بهيدي الحمله حتى قبل 17 تشرين، كنتوا عم تنشروا دراسات حول الذهب، وكان السؤال وين الذهب؟ صحيح. سؤالي لك وين الذهب؟ رح جاوبك. طيب اول شيء هذا الذهب، هيدا الدوله اللبنانيه اشترته قبل جماعه الميليشيات ومليارات النفط. هيدا انشرى بالخمسينات وبالستينات واوائل السبعينات. وبالتالي هودي الجماعه اصحاب السلطه اليوم لا لهم فضل فيه ولا شيء. هودي يعني بس تنقول لهم انه مش ذهبياتهم. ايه تماما تماما يسلم تمك. هيدول اجوا قعدوا 30 40 سنه فشلوا، بكفي كتر خيركم، المكنه تبعيتكم انتهت. هذا الشيء انتم ما لكم عليه فيه، هذا موروث من قبل، هذا تجمع لانه الدوله بقبل كانت فظيعه، كانت ما مهتمه لا بالاستثمارات ولا شيء، دوله تجار كانت عندها فوائد وتجمع ذهب. طيب عظيم، يعني حجبت الاستثمارات عن المجتمع لتروح تشتري هدول الذهبيات. هلا التركيبه اللي اجت بعدين اسوء من هديك، بس انه ماشي الحال فيها الذهبيات. هيدا ارث، هذا ارث من اهلنا وجدودنا، مش ملككم هذا. انتم اليوم بعجزكم كل شيء فيكم تعملوه هو يا تطلطوا برا يا كل واحد يكب المسؤوليه على الثاني. لما كل واحد بيجوا لعنده جماعته بيقولوا له يا معلم خرباني، شو بده يقول له؟ ما في يقول لهم الحق على هيداك، هيداك يا شي زعيم ثاني يا ايران يا امريكا مثل بعضها، ما عنده شيء الا هيك وحصار واخبار وعقوبات. طيب عجزي. وعم بيستهلكوا مش الوقت، عم بيستهلكوا مادة هالمجتمع، يعني البشر والمال والكرامات. جينا نقول لهم يا جماعة إذا أنتم عاجزين نحن نتصور إنه يلي عاجز هو نظامكم. ما بيجوز يتصفى المجتمع لإطالة أمد نظام مات متوفي بكفي خلص بقى. هودي الذهبيات ما بتمدوا ايدهم، هودي الذهبيات هن الخميره الذخيره الاخيره تنفرجي، طبعا تنفرجي انه مش نهايه نظام، يعني نهايه مجتمع مش زي الشيء. وهيدي محدد كيف استخدامهم، مش حكي. هيدي مش نطول مرحله البطاقه مدري شو والتنفيعات والتهريبات والزعبرات والاحتكارات، قطعا لا. لرابط نزاع، لبناء خندق. طيب تقولي لي وين الذهب؟ رح جاوب بشكل كثير بسيط ما كل واحد يقعد يخرط تخريطات. المصرف المركزي عنده مدققين حسابات، شركتين اجنبيتين يلي بدققوا الحسابات بالبنوك والخبار، ديلويت وارنست اند تماما. هيدول كل سنه بيعملوا تقرير يلي مفترض يتناقش يكون علني، طبعا بيتخبى بس انا مش مقطوعين من شجره بيوصلنا. هيدا بكل سنه بيحط ملاحظه: لم نتمكن من معاينة الذهب لا بطريقة مباشرة ولا بالوسائل الأخرى. شو يعني؟ طيب الذهب شو هو؟ خرطة الذهب هو سبايك كلنجوه هالقد شكلا وحدة، بيبقوا مشقعين بالخزنة تحت الأرض،
طيب هذا مدقق الحسابات بيبعت الموظف عنده بيعدهم، ما بدها فلسفه، يا اما محطوط برا عند شي حدا، امريكا سويسرا، فورت نوكس. اوكي فورت نوكس وفي بسويسرا يلي هن، ما بدي اقول اقاويل، عم بياخذ شيء بسيط. بيبعت له كتاب، انا مدقق الحسابات تبع البنك المركزي، اعمل معروف، بعت لي كشف حساب، قل لي انه انا كفورت نوكس او سويسرا او مدري شو عندي لإلك يا بنك مركزي هالقد جرامات، بدها شيء؟ بيجي هذا سنه ورا سنه بيقول لم نتمكن، هالقد بكفي، ما بدي طبعا. شو قال بيان وشو سأل جميل السيد، جاوبوا رياض سلامه، عن جد سليم شاهين بعده عم بيعدهم لهلا ما بعرف. ماشي. واخر مره عدوهم ب 96. لا اوكي، عم بحكيكي تكرارا للناس يسمعوا. الريبه مش ممكنه، ضروري، مشروعه طبعا، لازمه، هذا الامر بكل بساطه. طيب في شيء لافت، لما الناس تيأس، معلش لا ما تيأس، مش اخر الدنيا، هيدول مش اخر الدنيا، هيدول يزولون ويبقى المجتمع. مش اخر الدنيا، بس لبين ما هن يزولوا رح يكون زي كل المجتمع. كل واحد لا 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 لا، ميزان القوى، القلق عندهم عم بيطلع، الخراب بالبلد عم بيزيد. قبيلة إذا بقينا نقوى مش كمواطنون بس، مع كل الناس يلي عم بيقروا الظرف مثل ما عم نقراه وعم بيكتروا هيدول، نقلب ميزان القوى. قلب ميزان القوى اليوم هو المفصل. القلق صار كتير عالي، مش بس عند الناس، حتى عند الزعماء، للأسباب اللي حكيناها الداخلية والخارجية. المحك اليوم قلب ميزان القوى. بدي أسألك سؤال وما بعرف إذا عندك جواب عليه. هل نحن بنعرف ما هي كمية الذهب المتبقية في لبنان؟ وبالسؤال اللاحق رح أقول لك ليه عم بسأل عن الموجود بلبنان. نعم نعرف؟ غالب الظن بحسب الروايات، طبعا تحرينا كثير انه من اساس 10 ملايين اونصه اللي بيصورون شيء 17 18 مليار دولار، انه في الثلث هون والثلثين برا. طيب بالثلثين اللي برا بس ما في وثيقه. عم نحكي بالتقديرات. بال 96 اقر قانون، ورح اقريه مثل ما هو 86 لا 96 قانون بمجلس النواب اتفاقية عقود إصدار سندات الدين بالعملات الأجنبية. نعم. وبوحدة من بنودها نصت في أحد بنودها على قبول الدولة اللبنانية الخضوع لقوانين محاكم نيويورك المدنية لحل أي نزاع بينه وبين الدائنين، وبذلك أصبح الذهب اللبناني موجود خارج لبنان خاضع لسلطة الولايات المتحدة الأمريكية. يعني تلتين الذهب خاضع لسلطة الولايات المتحدة الأمريكية. لا مع التكرار انه هيدا غالب الظن. اوكي عظيم. طيب هيدا النص، لما هيدا النص 96 يلي كان اساس اصدارات الايروبوند اللي هو جريمه، هيك طاروا دولارات العالم، لا نحكي الامور بكل بساطه تماما. طيب ايه معلش يعني هلا مثل ما طاروا دولارات بتورد ذهبيات. طيب خلينا نوضح للناس، معلش هذه القصه الايروبوند والدولار اللبناني وهي الكذبه الكبيره اللي هلا انهارت وخربت بيوت العالم، هيدي مين عملها؟ مين؟ هيدول ذاتهم جايين يحكونا عن الاصلاحات. شويه حياه، ما بدنا نلوم بعضنا، مجتمعنا هو مجتمعنا كلنا سوا. بالجلسه الشهيره شويه حياه، شويه حياه. هلا هذا النص بيدور عليه نقاشات كثيره، ما بدي ضيع المشاهدين. اوكي. في كثير عالم بيقولوا انه المحاكم الأمريكية يلي ارتضت الدولة اللبنانية أن تخضع لها، يعني رفعت حصانة سيادتها كدولة، يعني أموال الناس، بينما هلأ كل واحد منهم يلي برقبته كذا قتيل متحصن بحصانته. نرجع للكلام ذاته، رفعتها من دون تردد. طيب في رأي منه إجماعي بس غالب إنه المحاكم الأمريكية تميز بين موجودات الدولة وموجودات المصارف المركزية. ايه صحيح، بس كمان هون مش كتير صحيح، لأنه هذا الذهب مش مصرف لبنان اشتراه بأكتريته، هيدا اشترته الدولة اللبنانية قبل إنشاء مصرف لبنان وودعته في مصرف لبنان. تماما. المخاطر موجودة. إضافة لذلك، مين قال إنه حتى لو نحن عندنا شك وريبة مبررة إنه هيدا الذهب تم بشكل او باخر خلافا للقانون يلي استخدام جزء منه، تم استخدام او رابط جزء منه؟ مين قال انه هيدا الواحد على التليفون ودون بيبعثوا لنا اياهم هيك بالطياره بذات النهار؟ يعني مين قال؟
هذه علاقات سياسيه. نروح بنلاقيهم على المطار. ايه بنروح على المطار. ايه لوست اند فاوند. بقى بنعمل لهم PCR. يا حرام شو عم تحكي. طيب اذا اوكي، هذه مساله الذهب بالاساس هي اول شيء انه مش نهايه العالم يا لبنانيين ويا لبنانيات، مش نهايه العالم. ما بيجوز تعيشوا بذل وبخوف وتستهلكوا باموالكم وبشبابكم لانه الله يسترنا شو حيصير بكره. لا، بكره بنرجع نبني اقتصاد، بنرجع نبني بلد. مرحله انتهت، يا ريتها انتهت من قبل، مش اكثر من هيك. اوكي. ب 2 شباط ال 86 هلا اخذتك على 86 بيقول ادمون نعيم حاكم مصرف لبنان انذاك انه بيتحدث عن ضروره الاحتفاظ بالذهب وببعض القروش البيض للايام السود. في البعض بيقول الله يرحمك يا ادمون. تماما. في البعض بيقول انه نحن اليوم بالايام السود، واذا مش هلا استخدمناهم امتى بنستخدمهم؟ رح اقول لك شغله. بال 86 كان بدأ مسار تغيير النظام. تنحكيها الامور لو ما هيك ما كان اجى ادمون نعيم. تمام. كان بعده امين جميل رئيس جمهوريه، بس كانت فرطت الجمهوريه. كان صار في اجتماع لوزان وجنيف والحروب والاخبار و6 شباط وحرب الشوف وعلي والموفد السعودي والموفد السوري، كله هذا ركب هون. وكان الاجتياح الاسرائيلي رجع انسحب وعم بيرتب منطقه احتلاله، ويعني مفهوم القصه كيفيه. كان عم بيجري تغيير النظام، لنحكي الامور مثل ما هي. طيب، بدأ بوقتها محاوله من النظام يلي كان على زوال، اللي بيرمز له امين جميل انه بنتصرف بالذهب لنهدي الامور. انتبه، اجتمع قسم من النواب، وقتها كان حسين الحسيني رئيس مجلس النواب، وتشاور مع صديق عزيز اسمه الياس سابا. بوقتها حنحكي احاديث خاصه علنا، بس كان في دور كثير مهم انه في ضغط. ليش ما بنسيل شقفه منه لنسيسر؟ لانه بلش الدولار يطلع وقتها، وصل ل 35 ليره. لا بعد كنا ما وصلنا هالقد. قبل كمان. اوكي عظيم. كان الجواب انه ما بيجوز نتصرف بالذهب، وهالجمله يلي تفضلتي قلتي لي هيدا بدنا نخليه لايام بعدين. طيب، سأل رئيس الحسيني بعض الناس انه هل في بلدان يلي قانون مجلس النواب يطلع بحيل دون تصرف المصرف المركزي بالذهب يلي محطوط باسمه؟ محطوط باسمه استعمال. قالوا لا ما في. قالوا طب كيف بدنا نعملها؟ قالوا ليش في بلد وضعه مثل وضع لبنان؟ برجع بقولها اليوم ذات الشيء. في بلد وضعه مثل وضع لبنان؟ في بلدان فلست. في بلد فلس وقاعدين يضحكوا على العالم، صاروا مطيرين من سنه لليوم قد قيمه الذهب، قد قيمه الذهب. وبحجه انه زعل ورضي وقال لي وقلت له وحكي بلا طعمه، ضحك على الناس والمحدله ماشي. في بلد مثل لبنان نحن مشكلتنا مش الافلاس، مشكلتنا انه هالمنظومه السياسيه طال عمرها اكثر مما كانت بتحمل واليوم انهارت. وبالتالي هيدا الذهب مثل ما بوقتها انحجز، الطقم يلي وصل ما يستخدمها، الطقم يلي كان رايح ما يستخدمها، اليوم الطقم يلي لازم يروح ما بيجوز يستخدم. بوقتها أقر قانون لمنع المس بهيدا الذهب. نعم. اليوم القانون موجود ويبحثون عن إمكانية للالتفاف عليه أو إلغائه لحتى يمسوا بهدول الذهبيات. ليال ما بتصور حدا ساذج بهالبلد يفكر إنه في شيء اسمه قانون بعد بلبنان. معلش، في قانون بلبنان، في دستور بلبنان، في قضاء بلبنان. يمكن في بعض القضاة الشجعان استثناء. في بعد ما بقى في نظام سياسي. بغياب النظام السياسي الناس ما بيعود عندها حقوق. وحياتك هيدا الشعب عنده كتير مساوئ. لو صار ربع يلي صار بلبنان بأي بلد بالعالم كانت الناس قتلت بعض. بتصير مظاهرات الجيلي جون بفرنسا، بيروح عشرات الضحايا، بتنحرق ألوف السيارات، الناس طارت كل مصرياتها البنوكي بعدها حاطة حديد وماشي الحال. الناس بالبلد هون ليش بيتصرفوا هيك؟ بيصرخوا بس عمليا عم بيرضوا. ليش؟ بتعرفي ليش؟ أنا بتحليلي بضل فكر فيها. كيف الناس بيرضوا؟ لأنه الخايفين من الأسوأ. لو ما كان عايشين بقلق إنه الحرب، الأسوأ يعني الحرب،
داهم ما كان يلي صار في يصير. وبالتالي السؤال اللي سالته قبل شوي مشروع معك حق. وبالتالي بناء الامل انه هي مش اخر الدنيا، الحقيقه كثير اساسي. وتظهير ميزان القوى، مش انه ما تزعلي مني مثل ما قلتي ما بيطلع بيدنا شيء، لا بيطلع بيدنا شيء. ونحن اللي عم نطرحه كثير منطقي ومعقول، ما عم نقول بدنا حرب ابدا، عم نقول اسمعوا يابا رح تخسروا، البلد كله رح يخسر بس انتم كمان. اشتروا بوليس التامين بتضلكم زعماء، بس ما بيعود النظام نظام طوائف وتعايش وكذب وسرقه ونهيب واذلال. بدي اختم بمحور الذهب بسؤال اخير. ب 30 ايار كمان ال 86 بيكتب الصحافي سركيس نعوم ما قال بعنوان الدولار يقسم والذهب يوحد، وكان ضمن المقال بيقول انه في مصرفيين وناس بيتعاطوا بالمال بينصحوا السياسيين انه طلعوا حقوق انه الحل الوحيد هو بتسييل الذهب. هل اليوم عم نرجع نشهد ذات الشيء؟ طبعا عم نسمعه. ايه كذا واحد حكيها، ياسين جابر حكيها وكذا واحد حكيها، وانه ايه وانه هيدي بتسمح بتطويل امد ما بعرف شو، دعم المدري شو، امدون اذا شيء اللي هو امدون اذلال الناس. بقول لك البديل عن هذا الامر ارساء حقوق يعني هودي الذهبيات هدول ملك اللي جاي، مش ملك اللي رايح. اللي رايح الله معه، يعني كل واحد يتحمل مسؤوليته. ميزان القوى معلش، ميزان القوى ما بينجاب لا من البوارج ولا من الخارج. ميزان القوى بيجي من انه كل واحد يحسم خياره. وبمناسبه انتخابات نقابه المهندسين اللي فلست وما بقت موجوده هلا هينا واصلين. تفضل. اوكي، المحور الثالث الانتخابات النقابيه ومنها الى الانتخابات النيابيه. ثمت من وهلا ما بدي ابين انه انا كثير يأسانه، بس انه كثير علوا التوقعات من شو رح يجي بعد الانتخابات النقابيه. بلشنا بالانتخابات بنقابه المحامين، انتقلنا الى انتخابات نقابه المهندسين، وهونيك كان لاول مره بنحس انه في تحالفات نشأت، شيء قبل 17 تشرين، شيء بعده، وشيء كان موجود ولكن هو بعيد من هذه السلطه. قدروا يتحالفوا يتوحدوا ويقدموا حالهم ما بدي اقول كبديل، بس بدي اقول فئة موحدة لمرة، لأنه من وقت 17 تشرين ما شفنا هدول الناس قدروا يتوحدوا ولا مرة. فقد ايه بيكون الواحد عم معلى الآمال والتوقعات بس يقول إنه هيدا الشيء رح ينعكس بالانتخابات النيابية. هيدا الشيء لا علاقة له بالانتخابات النيابية، تريحك. ويا خبريه توحدوا ما توحدوا مش هيدي الغاية. خلينا نكون بموقع المسؤولية. كل يلي كنا عم نحكي له هلا هو ما يحكم الموقف السياسي. الوقت تمين يعني مش انه معنا وقت ومنراكم وجولة انتخابات ورا جولة انتخابات. ما بقى سقطت شرعية السلطة، ما بقى في مجلس نواب ولا في مجلس وزراء ولا في قضاء ولا في شيء. وبالتالي المسألة هي تنظيم انتقال سلمي للسلطة فورا. يعني هي الحكومة اللي بدها تدير المرحلة الانتقالية ما بتكون قايمة على سنة وموارنة وروم وشيعة وبضاعة من هالنوع، نكون واضحين، وإلا بيكون كذب. هذا بده يتنفذ فورا من ناس لا ينتمون إلى طوائف من أول نهار، وإلا كذب. لما عم نحكي على الحديث يعني اللي يعترضون ويطالبون وبفهم المقاسي كله بفهموا. هودي فئتين، في ناس شايفين الأمر بهذا الشكل وهم مستعدون لتحمل مسؤولية إدارة المرحلة الانتقالية سنة أو سنتين وإرساء شرعية الدولة المدنية من أول نهار. مستعدون هن يفاوضوا مع الأمريكان ومع الإيرانية ويوزعوا الخسائر ويغيروا دوامات العمل ويغيروا الأنظمة والقوانين وإلى آخره. هيدول نحن وياهم سوا، يلي معتبرين إنه في وقت، ولما بنطلع على النبطيه بنحكي شيء وبجوني بنحكي شيء ثاني، وعلى المنار بنحكي شيء وعلى الحره بنحكي شيء ثاني، وماشي الحال وبنعمل اجتماعات وهيدا الموضوع بلا، لانه هيدا بيزعل وهيدا بيخلفنا. هيدول الله يوفقهم، هيدول يسعدون ويبعدون. لا شعبنا كل ما يعني. بس هيدول شيء ثاني. نحن خيارنا واضح وضوح الشمس، مش وقت اليوم مراعاة نحن بمفصل. وبالتالي انتخابات نقابة المهندسين كيف يمكن قراءة النتيجة إذا ما لها علاقة بالانتخابات النيابية؟ المهندسين شو نقابة المهندسين؟ شو هي نقابات المهن الحرة؟ هي فعليا صناديق تعاضد. يعني هيدول كل وحده منهم ناس بيدفعوا اشتراكات
والدولة مأمنت لهم بعض المداخيل تتنفعهم بشكل انه يأمنوا لأعضائهم عمليا طاقة صحية وتقاعد، لنختصر الحديث. طيب إضافة لذلك هيدول عندهم صفة عامة، بيطلعوا على التلفزيون وبيحضروا جلسات وبيشاركوا بلجان وأخبار منها. هيدول عم بيديروا أموال مش لإلهم، هيدول عم بيديروا أموال هي مدخرات اجتماعية، يعني ألزموا الناس بادخارها، مش بيلعب فيهم بالكازينو. واحد حر بمصرياته ويلعب فيهم تبده، بس أموال الناس ما بيحق لهم. نحن من 2017 بدءا بنقابة المهندسين يلي ساهمنا كثير بإيصال جد ثابت إلى النقيب بتوازنات معينة، ومع نقابات بيروت والشمال، ومع الضمان الاجتماعي اللي هو أكبر بكثير، اللي هو منه إدارة عامة، انتبهي، ومع نقابة معلمين المدارس ومعلمات المدارس الخاصة، عم نحكي عن 70-80 ألف شخص. جينا نقول لهم هيك التركيبة المالية انتهت، لا عم بتزيدوها يا خيي. مش ضروري انت او انت تعتبروا انه هيدي انتهت تتحركوا، بمجرد يكون في خطر انها تنتهي مجبورين تتحركوا. قعدنا نشرح لهم كيف التحرك كيف. اول شيء اتجاه حاطينهم بالبنوك او بالعربي الفصيح، قلنا لهم اول شيء تحرككم بده يصير تجاه الاداره الماليه، يعني لجنه الرقابه ومصرف المركزي. وقدرنا نلاقي حتى بصندوق النقد تأييد لكلامنا يلي بأحد تقاريره قبل ما تنهار الوضعية المالية، اجى قال لا يجوز التعامل مع فئات المودعين كلهم مثل بعضهم، في مودعين اجتماعيين بدهم يعطوا أفضلية. قسم من يلي حكينا معهم، حكينا كثير، عرضنا هيدي أول مرتبة. ثاني مرتبة الحكومة، لا سيما انه الحكومة كانت عم تتفاوض مع لازار. نحن اللي حكينا مع لازار تأدخل بالنص انه هيدول يتم التعامل معهم بشكل مختلف، مش كبار مودعين. واذا الحكومه كما حصل من خلال اللجنه هذه اللي فيها الكل طيرت حتى هالشيء، بتصير هذه النقابه اللي هي المجتمع المدني هي الهيئات يلي ينتظم فيها المجتمع، مش 4-5 اصحاب بيلاقوا اسم موفق بصيروا مجتمع مدني. المجتمع المدني هي النقابات والاتحادات. اكيد هيدي وقتها لما الإدارة المالية بتستعفي من مسؤولياتها، بل بتخون. لما السلطة السياسية مش بتستعفي بتخون، هن بيصيروا بموقع المسؤولية، لأنه هن بيصيروا حائزين على الشرعية السياسية. وبالتالي هؤلاء المصريات طاروا نحن رح نخوض بكل قوتنا انتخابات نقابة المهندسين لإثبات تغير ميزان القوى. بتقولي لي الانتخابات عامة، لا مش زي الشيء، لأنه المهندسين نحن بلد شديد التمايز طبقيا. المهندسين والاطباء بيعتبروا حالهم كلاس، اوكي؟ ونحن بنعتبر انه العمال هدول حتى مش لبنانيين، هدول اجانب وبنغلاديشيه وكذا، مجتمع صار شيء غير المتصور. بس وين مهمين المهندسين؟ المهندسين اكلوا ضرب رهيب. اول شيء المصريات طاروا، عم نحكي عن $500 مليار، عم نحكي على شيء تمام. الضمان الاجتماعي 10 مليارات و5 طارقته للدوله، طاروا. وبنحكي تغطية صحية شاملة. حتى المهندسين والأطباء اليوم إذا ما في تغطية صحية شاملة ما في يروحوا على المستشفى. صحيح. ما بقوا هن قادرين يقولوا نحن مميزين، هن إذا بعد عندهم إمكانية ادخار إضافية بيكون لخدمات تكميلية، يعني بيطلع لهم تلفزيون أو بيكونوا بأوضة تحت مش تختين. ما بقى فيهم يطالبوا بمطالب فئوية، مش لأنه مش حلو، لأنه ما بقى في إمكانية. وبالتالي صاروا هن حاملين الشرعية السياسية في وجه سلطة سقطت. نحن لنخوض انتخابات نقابة المهندسين من باب سياسي. المهندسين ما بيمثلوا كل الشعب، لا الشعب بعده تحت الضربة. المهندسين وين تأثيرهم؟ المهندسين والأطباء والمحامين هيدول هن بالتحديد يلي محيطين بالزعمة، هو أصحابهم، هو أولادهم، هو قرايبينهم. هودي بهالامتحان مطالبين إذا مش بدهم يرفضوا المشروع السياسي اللي عم نحمله نحن وحلفائنا علنا، وهذا بيكون أشرف لهم، يروحوا عند زعيمهم يقولوا له معلم بدك تكبر عقلك وترضخ للوقائع لأنه يلي جاي كتير بشع. عندي سؤال. هيدي انتخابات نقابة المهندسين. عندي سؤالين أخيرين. تحدثت عن الشرعية خلال هذه الانتخابات وانتخابات النقابات، ومنها طبعا هذه الشرعية يفترض أو نأمل أن تنسحب إلى الانتخابات النيابية. بس سؤالي لك، ماذا لو هذه السلطة اللي اليوم شرب النحاس عم بيقول أنها عم تنتهي أو باتت سلطة متوفية رجعت أخذت شرعية من أول وجديد خلال الانتخابات النيابية المقبلة؟ أول شيء اسمعي، الانتخابات
النظام القائم يقيم الانتخابات. خلينا ما نضيع. إذا كنا عم نقول إنه هذا النظام السياسي تعطل والمشهد بتصور واضح، ما بيعمل انتخابات. لما بينعمل انتخابات معناتها بدأ يرسو السفينة ترسو على رصيف جديد، يعني بدأ يتكون نظام جديد. النظام بيعمل، مش الانتخابات بتعمل نظام بولا محل. الأنظمة بتغير مش بالانتخابات. بتخافوا من الانتخابات النيابية؟ لا، ما بنخاف من شيء. ما بنخاف من شيء، نحن مرقنا بالحرب وعندنا ناس قتلوا من نتائج الانتخابات. الكم سنة اللي عندنا اياهم والشباب يلي حاطين حياتهم بالقصة، لو بدهم يخافوا ويضبوا كليكيشن كانوا راحوا غير محل. كثير هي. خليني اقول لك، الانتخابات ما بتغير نظام لما بيسقط. انتخابات النظام بيعملها بامريكا وبالصين ووين ما كان، ما نضحك على بعضنا. لما النظام معطل ما بيصير انتخابات. لما النظام بيعمل انتخابات معناتها رسي على صيغه جديده. هلا كلهم اليوم عم بيقولوا انتخابات لانه على الموضه. برايك رح تصير الانتخابات او لا؟ اذا صارت الانتخابات معناتها بدا يتشكل نظام سياسي جديد. اذا صارت رايك رح تصير او ما رح تصير؟ ورجح انه ما حتصير. أوكي. بس يمكن تصير، واذا صارت معناتها بدا يتركب نظام جديد، يعني فتنا بمرحله تصفيات والى اخره، ونحن رح نكون من خوضه لتثبيت معارضه لهذا النظام البشع الجديد يلي مرتب بالخارج، انما بتكون الظرف السياسي يلي اليوم عم نعيشه انهدر. عندي سؤال أخير وهو سؤال ختامي. يصور الحل لدى هذه السلطة اللي بعده أقله عم تعطى المنابر لتحدث الناس، أنه الحل هو باستقدام مزيد من المساعدات المالية، اللجوء لصندوق النقد، ومفكرين أنه صندوق النقد رح يجي يتسلى معنا أو غيره، وبالتالي إعادة الحديث أنه الحل الوحيد هو بالتدفقات المالية الخارجية. هي شو؟ هي تيقولوا شو؟ يعني نحن اللي ذكرته بأول الحلقة أنه الشعب عم بيحولوه، ومع كل أسف ما نقول الكلمة، لشحاد. صحيح. وقت اللي كانت قبل هيدي الفترة اللي هالقد صعبة، الدولة هي الشحادة، وبالتالي عايشة على الشحادة وعلى التدفقات المالية. اليوم الحل للناس بيقولوا له أنه تبطلوا أنتم الشحادين ولازم أنا أرجع شحادة، وبالتالي بدي أجيب بعض قروض. لذلك الشعب تحول من الحرب لحد من سنة سنتين، خصوصي الشباب، إلى بضاعة التصدير الوحيدة بهالبلد. صدرون قسم منهم بيجيبوا مصاري، شيء بيبعت لأهله، شيء بيبعت ليكنفش، شيء بيبعت ليعمل وزير ورئيس حكومة ونايب، بيجي بيصرف مصاري. تصدير الناس. هلأ اليوم بطلنا بتصدير الناس، صرنا بالشحاتة. خلينا نكون دقيقين، قبل كان تصدير الناس. طيب بالحالتين هذا البلد دخل عليه من تحويلات من الخارج، من أموال مغتربين، ومن تهريبات ومال سياسي ودعم لانتخابات ولجمعيات ولا من جميعه، 220 مليار دولار. برجع بذكر يلي هي من 92 لمن سنتين. هذا المبلغ يفوق بالقيمة الفعلية كل مشروع مارشال لإعادة إعمار أوروبا الغربية بعد الحرب العالمية الثانية. هنتفق. عظيم. شفنا النتيجة. الناس ما عندها شغل، تعيش على المضاربات وعلى الوهم وعلى الكنفشة وعلى التمريك وعلى التنمير وعلى المحاصصة والحرمان وحصتي وحصتك. كل هذا الأمر انتهى. اليوم تجري تصفية. الاستمرار بقصة الشحادة بديلا من مسألة الحقوق قصة كتير أساسية. نحن لما عم نجي بنقول ما بدنا ندعم، نحن بدنا نأمن التغطية الصحية الشاملة ببلاش لكل الناس، والتعليم المجاني، اللي هو عملته حسب قد ايه. طبعا حاسبينهم كلهم هيدول. ما حدا يكون شحاد، مش حدا عم بمنن حدا. مش انه انت فقير واثبت لي وبيطلع لي واحد وناقصني واحد رومي وواحد درزي وواحد شيعي وجيب لك اثنين ومدري شو وبيطلع لي من هيدا وحط لي شروطه. عندك فكره قديش الامم المتحده لحالها عم تصرف بلبنان، مش على السوريين، على اللبنانيين؟ مليار و700 مليون دولار السنه الماضيه وشي مليار دولار على السوريين. موظفه بحدود 7000 شخص، الامم المتحده لحالها، ما عم بحكي عن الاتحاد الاوروبي ولا غيره. يعني تنظيم الشحاده شو بيودي؟ معلش خلينا نحكي الامور بحقيقتها ولو بشعه. السلطه الفلسطينيه شو هي؟ تحولت الى منظمه شحاده لدرجه انه اصبحت تخضع للابتزاز الاسرائيلي بالامنيات تيضل يجيها مصريات.
هذا المجتمع لما بينضرب فيه الحد الأدنى من الشعور بالقدرة بالاقتدار بينتهي. مجتمعات بتنتهي هيك بهجرة يلي بيقدروا يدبروا حالهم وبتحويل الباقين إلى متسولين. هيدا الشيء ما بيجوز، ولا حدا يقول شو رأيك رح يصير. كل واحد عنده امتحان بدك تواجهه ولا راضي فيه، بهالبساطة بهالوضوح. أنا بدي أشكرك دكتور شربل النحاس، أمين عام حركة أو حزب مواطنون ومواطنات في دولة تطلع إلى يوم الأحد والانتخابات النقابية في نقابة المهندسين. الشكر موصول إليكم مشاهدينا، وألقاكم في حلقة الغد. إلى اللقاء.